فهمتونا، قناة ولاد الشعب. والله حتى بحال شي يقولوا لنا سيروا للحبس، سيروا ديروا لنا شي دو ديال بنادم. ملي كتمشي كتلقى فلفله ديال 300 400، اجي انا سير الدو ديال بنادم وسير شري فلفله. من غتجينا حتى خدام 70 درهم 1000 كروسه، نهار كامل كروسه شحال كتخليك 100 درهم 150 درهم. وملي ولينا نعبروا رابعه في البنان، راه مشات الجزائر يضحكوا علينا اخويا، راه هما باغيين يردونا ضحكه عبره لمليار هادو. وكاين الناس في هاد رمضان والله ما لاقيين ما ياكلوا اخويا، والله ما بغيتينا نوريهم لك اللي عندها مراك، اللي عندها ثلاثة الاولاد اربعة الاولاد ومشيو وجاو هادي، وما كاين لا عوين لا والو، وما كاين لا دعم لا معاونة لا والو معاونة. وانت رئيس الحكومة دابا، رئيس الحكومة خدا الشلعه صاحبي، رئيس الحكومة راه مسير اصاحبي، راه كاينين الناس كبر منه وما تيوريو واش كيدير اصاحبي. رئيس الحكومة واش كاين ما كاينش اللي كبر منه؟ لا ما نبقاو نسميو حنا، راه كاين اللي كبر منه، راه اللي بغاو هي اللي غتكون في هاد البلاد. وانت عايش منا ما شفنا منه والو، هاد عايش منا نهار الانتخابات بدا شي دور ليه على الديور، بدا كيلفط لهم في 200 درهمات، بداو كيكركلوا لي ولاد المحمدية هادي، كاين والو. عايش منا هو ترأس البرلمان، ما كاينش. الناس راه واصله بهم العظمة صاحبي، الناس راه كيدوزوها في الوقت، ما كاين لا تقضيه لا والو. رسالة وليدات الشعب، ولاد الشعب كيضيعوا اخويا. اما منو ما وجبد انا دخلت الحبس باقي صغير اصاحبي، عندي 14 عام، 14 عام جايب جنايات اصاحبي. وكانت هاد البلاد هذيك، وكانت هاد البلاد راه ما نجيبش 14 عام ما نجيب جنايات. حق القانون. وانت ما كاينش القانون في هاد البلاد اصاحبي، عندك الفلوس راه كاين القانون، كذب عليك يقول لك قانون قانون، ها هما كانوا بلا ما نسمي لك رؤساء مشاو للحبس وهذا، ما كاينش القانون عندنا في المحمدية. وكلشي غالي، الناس راه ما لاقيين ما تاكل اصاحبي، كاين اللي ما لاقي ما ياكل اصاحبي، كاين اللي عنده اربعة الاولاد خمسة الاولاد، غير شحال غدو 3 كيلو راه داير 1000 ريال، راه غيتقدم مطيشه وبصله وهذا 1000 ريال، من غتجي هو خدام 70 درهم، 70 درهم اصاحبي، وغيمشي يتقدى 1000 ريال، شحال تبقى ليه الكرا والبوطه والزيت والعذاب والله ما عرفتش. حنا بحال كيقولوا لنا سيروا للحبس اخويا، والله حتى بحال شي يقولوا لنا سيروا للحبس، سيروا ديروا لنا شي دو ديال بنادم. ملي كتمشي كتلقى فلفله ديال 300 400، اجي انا سير دو ديال بنادم وسير شري فلفله. ومن غتجينا حتى خدام 70 درهم 1000 ريال، كروسه نهار كامل كروسه شحال كتخليك 100 درهم 150 درهم، اش غتخلي انا وليت نشوم راه السلعة كلشي غالية في ال marché راه بالدرهم. تتجي تتقول لي يا خويا، اش تقول لي شي جبانانات راه ندير عوايص السير عبارة لي 60 ريال. بلاد دربنا انا عيالات مساكن ما عندهمش الصح، خرجت 4000 مابقاش عندها، باغا تشري البنان تتقول لي محمد لي شي جوج بوينينات ولا ثلاثة نكمل عوايص السير راه ما عندي تحشم وانا كنمرق. وملي ولينا نعبروا رابعه في البنان، راه مشات الجزائر يضحكوا علينا اخويا، راه هما باغيين يردونا ضحكه عبره لمليار هادو. غنقول لك اللي هادو باغيين يضربوا بينا عباد الله، ملي البنان كنا تنضحكوا عليهم ولاو غيضحكوا علينا، ولا نشوفوا عمرك شي رابعه حتى في بنان. مرة كتسمع ما غيعطيكش رابعه ديال اللحم دابا اخو، والله حتى مرة كتقول لي يا ولدي واش كاينه رابعه في بنان اخويا، يلاه اقسم لك بالله انا البنان بعت اخويا ب 160 في النهار الاول، 1000 فرانك 180، واللي دابا اخويا 260. هاد الناس غيقول لي حتى هاد العصير اش غيشربوا، من ولا عصير كيطلع ب 30000، ترى لا يمكن. l'avocat ب 1000 ريال، البنان 240، ال fraise ب 1000 فرانك 260. قول لي حتى هاد العصير الليمون ب 160، قول لي حتى هاد العصير بشحال غيطلع اخويا؟ حتى واخا يكون غيردني بويكا ما غنشربوش، انا غنشربوا اتاي واتاي السكر غلا. وكاين الناس في هاد رمضان والله ما لاقيين ما ياكلوا اخويا، والله ما بغيتينا نوريهم لك اللي عندها مراك، اللي عندها ثلاثة الاولاد اربعة الاولاد ومشيو وجاو هادي، وما كاين لا عوين لا والو، وما كاين لا دعم لا معاونة لا والو معاونة. كيعطيو واحد الدعم وخويا هذاك الدعم كيعطيونا دوك الناس اللي بيناتهم، فهمتيني؟ تا صاحبك فلان، تا باك فلان، تا هادي، تا ولد فلانه، تا ولد هادي، تيعطيوك المعاونه. اما دوك اللي مقع عليهم وهادي كاين والو. ها هو سول هنا الدرب كامل هنا، سول شي واحد خاي شي قفة، كاينين المراوات الارملات هنا، سول اش قلنا واش خديتي شي قفة وعطاك شي معاونة، تقول لك ما عطاوني والو، هما كيدوا منا. رسالة للحكومة ورئيس الحكومة. وانت رئيس الحكومة دابا، رئيس الحكومة خدا. الشلعه اصاحبي. رئيس الحكومة راه مسير اصاحبي، راه كاينين الناس كبر منه وما اللي تيوريو واش كيدير اصاحبي. رئيس الحكومة واش كاين اللي ما كاينش اللي كبر منه؟ بلا ما نبقاو نسميو حنا، راه كاين اللي كبر منه، راه اللي بغاو هي اللي غتكون في هاد البلاد، راه هما اللي حاكمين البلاد. اما هاد رئيس الحكومة راه مسير، قال لي ينقص راه غينقص، قال لي يزيد راه غيزيد، ها بحال الحاشا بحال الحر الشرره، فهمتيني؟ راه الناس كتعذب، ها انت الشرطية كتشوف الناس راه كيدوروا كيدوزوا في الهواء، فهمتيني اخويا؟ الناس ما علاش تسحب راسك، تسحب الناس اللي كيدوروا كيشريو ولا شي لعيبة ولا كيتقداو، ها انت تضرب على بنادم ومخير كتلقاه هاز ميكا. ما كاينش، الناس راه واصله بهم العظمة صح، الناس راه كيدوزوها في الوقت، ما كاين لا تقضيه لا والو. رسالة وليدات الشعب. ولاد الشعب كيضيعوا اخويا. اما منو ما وجبد، انا دخلت الحبس باقي صغير اصاحبي، عندي 14 عام، 14 عام جايب جنايات اصاحبي. وكانت هاد البلاد هذيك، وكانت هاد البلاد راه ما نجيبش 14 عام ما نجيب جنايات. حق القانون. وانت ما كاينش القانون في هاد البلاد اصاحبي، عندك الفلوس راه كاين القانون، اكذب عليك يقول لك قانون، قانون ها وما كان هنا، بلا ما نسمي لك رؤساء مشاو للحبس وهذا، ما كاينش القانون عندنا في محمديه، عندنا كلشي شفار، بوليس شفار، كلشي شفار. وانت ايتمنى ما شفنا منه والو، هاد ايتمنى نهار الانتخابات بدا تيدور ليه على الديور، بدا كيلفط لهم في 200 درهمات، بداو كيكركلوا لي ولاد المحمدية هادي، كاين والو. ايتمنى هو ترأس البرلمان. الله يقي. ها؟ متما دوروا الديور، دخلوه بدار بدار، ديما عطي لهم 200 درهم 200 درهم. وفين ولد ايتمنى؟ ايتمنى راه عندهم الشركات وما عرفت شنو هو، هو في البرلمان، ترأس البرلمان، ها هو فين بان لك؟ ها هو مارشي سادو، طلعت شوف وتطلع كنعرف شحال من عام مسدود كنعرف. وتطلع تشوف الناس اللي مفرشين تما البوعاره، وكاين من الملاقي ما ياكل، كاين كينعس في الزنقة اصاحبي. مارشي قد الخلاص، حشومه اصاحبي. السوق كيف؟ واو دي لا الله، داكشي بزاف اخويا، قهرونا والله تقهرونا بزاف. هذا اخ النوش هذا ما خلى لنا من وخلى الله يسر وصافي، هادشي اللي كاين. بنادم راه حنا ما كنتقداوش، هو بنادم الاخر راه تيتقدى، راه خصنا كل واحد يدير من ناقص من هاد الخضرة هذه كاع، شوية يتقدى كاع بنادم اللي بيدير بها. بدي لا اله الا الله، انت poivrier ديما كياكل الشحط ال poivrier، هادشي اللي كاين اخويا، لا اله الا الله. واخويا الله ياخذ فيه الحق، هادشي اللي كنقولوا. خويا بزاف، او البصله 300، مطيشه 260، بزاف بزاف غوبان قتلونا صافي، حلوا لنا الحدود كل واحد يمشي في حالاته. ونكذب عليك خويا بزاف، قتلونا بزاف. دابا حاليا شنو العمل ديالك دابا؟ خويا gardien. كيفاش كتعيش الحياة؟ خويا مأزم، ها صابرين وصعب والله الا صابرين. الحكومة ورئيس الحكومة. واخويا يديروا معانا شي حل، يديروا معانا شي حل، يرخصوا شوية من الاسعار، ماشي بزاف تقهرنا. فهمتونا قناة ولاد الشعب، ما تنسوش ديروا j'aime وتابوناو في قناة فهمتونا، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. فهمتونا قناة ولاد الشعب.